واش اخوتي العزاز، كي دايرين؟ هانيين؟ اموركم بخير؟ نتمنى تكون عندكم الاحوال طيبة بجهد الله، تكونوا كدوزوا وقيته زوينه، الحياة عندكم حلوه. اول حاجة نبداو بها هذا الفيديو هي شكرا. اي انا شكون اللي فاتح مسمار تقبلنا الرويضه. اول حاجة غنبدا بها، شكرا بزاف على الحب ديالكم، شكرا بزاف على les likes ديالكم، les commentaires الزوينين ديالكم، كنقراهم كاملين، كنجاوب عليهم كاملين. وصلتونا ل 500 abonnés، هذه غير البدايه، مازال مازال. طبيعة زوينة والريح كتبعني من هاد الجهه. انتم شوفوا نشوف كيديني هكا الريح. عرفتي احسن حاجة هي باش كتحيد ال top case وكيولي موطور ما كيوليش فيه ال guidonnage، والله الا كتولي مرتاح. واش كيكون داك ال top case اصاحبي كيولي الموطور كيدير سك سك سك. دابا مزيان بحال هكا. غادي ندخلو بجهد الله لدولة ليساسفة. و ليساسفة عالم خور، والله يجي عالم خور. ليساسفة كون كانت في شي بلاد اخرى كانت تكون في البرازيل، favelas، والله الا ال favelas ليساسفة. ولا لا ما عرفتش علاش مازال الطريقة دي ما داروش فيها شي. دابا الريح اللور مزيانه، دابا ما كاينش مشكل. قبيلة كان كيدفعني هكا، ما عرفتش علاش هنا في ليساس مازال ما داروا لهمش في الطواله هادي بالخصوص، مازال ما داروش رادار هنايا، غادي يصدموا بنادم. غدا يدخل عندنا؟ لا ما دخلش عندنا، صدق راجل. واه توحشت الموتور بحال هكا مرتاح. top case ما كتخليكش تسوق مرتاح. اوه شنو هادشي؟ العجاج، اي ضربني بركابيه. كوكو كاين في هاد العالم العميق. اوبا اش كيديروا هادو بجوجهم؟ دايرين ال signal على اليسار تحت فيهم، لا بجوجهم طايرين، والله الا بجوجهم داروا. عالم trailer ديال ليساسفة مع ولدو يا حسرة، ما كيفكرش في الناس. عرفتي كيضربني هاد العجاج في رجلي. والله حتى كيقصع هاد المهم الدراري اللي ما عارفينش واحد ال plan في TVS mode urbain، فاش كتكسيري بحال هكا وكتوصل 114 115 الموتور كيولي كيديراطي. ماشي مشكل، هذا راه ماشي شي حاجة اللي خايبة في الموتور، بالعكس هما mode urbain مخلينه بحال قلتو mode économie، ما كيدورش l'essence بالطريقة كاملة. اصلا mode urbain TVS راه هو standard، هو الموتور ديال NHT، فهمتوا؟ mode standard يلاه فيه شي 17 horsepower ولا 16 horsepower يمكن، الا ما خفتش نكذب ما مأكدش من هذه المعلومة، ولكن هذه غير ملاحظة ديالي. mode sport هو اللي فيه داك 20.5 horsepower. واه الخيل واه بوغيول، هذا شي يدير ما دار والو، صافي راجل. هاي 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 هاي، لا ما تسبوش، لا ما تسبوش، شو زيدي عليه، لا ما ديرهاش، عافاك عافاك. حتى انت لا والو يديرها ضروري، لا ضروري، ليساس في العظمى. اوبا كليو حبيبي. اوي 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 اوي. عرفتي واحد ال livreur كان في تركيا ولا ما عرفت الشينوا، دار بحال هاد اللقطة وجات لحداه وعطاه طن. حنا وصلنا للزحام ليساسفة، ليساسفة يا دولة. واه خصني نحل ال visière. عمو عمو محلولة، والدينا والديك الله يحفظك. توت توت. نديرو ال glitch ديال صحاب الطاكسيات، صحاب الطاكسيات اللي كيسلتو من هنا. يمكن لي نسلت من تما. مازال كاين السلته. طاكسي. هذا ال glitch ديال صحاب الطاكسيات. oh là là، ما بغيناش ندير هاد اللقطة هادي باش ما يسبونيش في كومونتيرات كي تيقول لي oui راه ملي خاصو هادي، راه ماشي من هادي، راه اش باغي يدير. واحد كان سبني داك النهار، ما عقلتش شي فيديو. المهم واحد كان سبني حيت درت واحد اللقطة بحال فوق من هادي، قال لي راه كيتفرج فيك بنادم وكذا. الدراري انا ما كان influencer حد، انا ماشي influenceur اخويا، دايرة فيديو ضاحك ناشط مع صحابي وخوتي. عمي coucou ça va، عندك يكون جاي شي هبيل من هنا. ديما ديروا بالكم نتوما هما الحماقة الدراري، والله ديروا راسكم ديما نتوما اللي ما عندكمش الحق في الطريق، راه واخا تكون عنده وقيف، واخا تكون ما عنده ما عرفتش عنده، والله يا خواتي يطحنكم في الارض. الله يسر الدراري، والله يحفظكم لوالديكم، والله يخليكم اعز عندكم. وقفوا في قيف صافي. دابا نديرو هكا الضو خضر، يا سلام. شتي الدراري على زحام ايفيتينا في ليساسفه، هذا هو ال glitch ديال ليساسفه الدراري. هذا دابا فيديو اش كيقولوا له، فيديو تعليمي، ما كنوريكمش الخايب كنوريكم الزوين. طاكسي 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 خويا العزيز، طاكسي خويا العزيز، طاكسي خويا العزيز، طاكسي خويا العزيز، طاكسي خويا العزيز. وال batterie 100% وال charge batterie connectée و chargée. على طاكسي مجنون، او على طاكسي. hop. المهم الدراري اللي سرق ليا التليفون، mot de passe هو الزيروات، الكاميرا خدامه 69%، مازال نريكورديو. تقطعت لي هادي داك النهار، نهار السبت كنت كنصور في السوق وطحت بموطور، طحت كنت واقف بحال هكا في الغيس وما كنشد فيك مزيان وانا نتقلب، كنت ضربت في رجلي. الدراري اللي في انستغرام راه شافوا story، تقطعت لي هاد اللعيبة هادي. تندبروا على شي ليكات مزيانين يكونوا original، ماشي ديال سيتي الدراري. هاد اللعيبات عرفتي داك عند خصو تخلي نصو، والله الا هي هادي سيتي كتدخلش غير الماء، اما البرد والله حتى كيكلعصك البرد بالصباح بكري ولا بالليل. باغي نشوف واحدين ديال LS2 كنت شفتهم عند خوتنا اللي شريت من عندهم هاد الجاكيطه، لا داعي لذكر اسمهم. المهم ما نشوفش عندهم صراحة، نقدر نشوف شي ماركة اخرى. المهم نشوف شي حاجة ديال LS2 ولا شي لعيبة original، حيت vraiment انا كنخرج من الخدمة بالليل يدي وين راه صاحبي يدي راه كنحس بالقطاع. هذاك النهار في امليل صاحبي راه يدي كيتقطعوا بالبرد. لا والله يا خويا الا عرفتي مزروب من وقفوا نعاونوا العشاور، اصلا يمكن السخونيه هذا كان essence ولا شي لعيبة نمشيو نجيبوه له ونجيو. او عرف في كازا هي هادي، والله حتى واعرة، كان عنده واحد 49 في السيلندر. عرفتي فاش كنوصل لهاد البلاصة هادي وا كتولي عندي 1000 cc. شدنا ال feu rouge، ال feu rouge. هما حارقين، هما حارقين. شوف الكاميرا سداتكم، راه الكاميرا كتقيد باش تعرفوا. غنوريها لكم هاي اللي مازال ما عرفش. داك الكاميرا هذيك راه داروها على وديت هاد الفروجات، راه نص كازا مطليه بهاد الفروجات، حتى الرحمة راه وصل لهم هاد الفروجات. هاد الكاميرات زعما ردوا البال الخوت. ناري فاش يلاه شريت الموطور كنت كان فاش يلاه شريت الموطور كنت مازال ما كنعرفش ن équilibrer بين l'accélérateur وال premier باش نزيد في العقبة. واه واحد النهار في هاد العقبة هادي والعذاب اصاحبي العذاب، عرفتي ما تحرك الموطور حتى غفر لي ربي الذنوب. واحد اللقطة قلت غادي نهبط وغندفعو حتى للفوق، ولكن دابا الحمد لله، الحمد لله يا اخي. oui عرفتي باش نطلعو بحال هكا نكسيريو مع l'embrayage، ويلي ويلي ويلي. المستقبل ما فيه مستقبل والله. الا كنت باغي ندير لكم اصاحبي السوج فيديو ناضي في السوق، مشيت للسوق ديال حد السوالم، انا ما وصلت للسوق ما جبت الربحه اني والله تاني بالله. C 33 هادي الدراري، ماشي TVS. والله حتى احسن موطور للمدينة هو هذا بالله. اي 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 suspension خدامه. اي. عرفتي داك ال reel انستغرام كيحط 5 دراهم في ال réservoir ويطلع في موتور ويبدا يدير هكا. دابا انا متاكد ان هادو اللي مورايا كيقولوا هاد خونا مالو مورايا. ولكن سمحوا لي، سامحوني يا اخواتي. شاد شي واحد مسكين دار كسيده تخشى هنا، هذا راجع marche arrière. والله حتى كازا حلاوة باللي كيجربوا لك الفرانات. الناس كازا زوينين، السوقان في كازا كيجرب لك فرانات، كيجرب لك ال réflexe ديالك، كيخدم لك شوية ال IQ ديالك. سير اخاي، سير اخاي. الدابة ديالي اخوتي غادا مزيان. او شعل العافية هنا، what the fuck، شكون هذا عوب هذا شعل العافية؟ حاشاكم في طارو الزمن. عمو إيه voilà دابا ما يشدش اليمين. صاحبي راه ما كيتبانش دابا. هذا معاك حز، هذا كون شي موتور اخر، شي MT ولا شي لعيبة. المهم راكم عارفين داك الجهد غادي يكسيري مع حيد هذا، والله تيدخل فيه. Oui. كنا غنبوسوه ساعة ما بسناهش شوية على الواحد. 1300 DS زوين هاد الفوج الدراري. المشكل ديال ال pièces اللي عندهم وصافي، اما هي كما كاينه موطور والله حتى حنينه بالله. انا خويا كنخمم في pièces، اللهم pièces غالي وكاين، وراه خصني pièces انا اللي كنرقع فيه في ال pièces ديال البينيلي وال pièces د QJ. QJ براسها مسكين ما عندهاش pièces. Oui نشوفوا الفوج واش غادي يرد ال salut motard، غنمشيو نجربوه ونبقاو حاضرين في المراية. لا دار ليه شاف ليه صافي تهلا شيرين. اصلا ما درتوش الحمد لله، كنت نتحشر. Oui ها وعلى زحام. نجيبو شي دورة نمشي هادي حتى الاخرى. اذا خوتي العزاز الفيديو كيوصل للنهاية ديالو هنا. كان فيديو خفيف ظريف باش ما نقاطعوش البث عليكم، باش نبقاو مكونيكتين مع بعضياتنا. شكرا بزاف على ال support ديالكم، شكرا بزاف على التفاعل ديالكم. خليكم على القرص، مازال جايين فيديوهات زوينين. الى هنا تنتهي حلقتنا لهذا اليوم. ما تنساش واحد like، abonner، و تهلاو.